طب ثانية واحدة، هو اللي ما عملش كل ده بدري يبقى خلاص يتحط في الدولاب ويتركن على الرف؟ هل فعلا لازم تبدأ بدري علشان تلحق؟ بيقولك تتجوز بدري تلحق تخلف، تشتغل بدري تلحق تكون نفسك، او يقولك ما ينفعش تغير كارير بعد ال30. الحقيقة في ناس بدأت بدري جدا واتحرقت برضه بدري جدا، ناس نزلت السوق قبل ما تتكون، قبل ما تفهم نفسها حتى، دخلوا تجارب اكبر من سنهم واصعب من طاقتهم فانكسرت دواخلهم قبل ما يتكسر مشروعهم، ناس اشتغلت وخسرت واتلسعت بس مش لانها فشلت، لانها استعجلت قبل ما تتبني. وفي المقابل في ناس بدأت متأخر بس لما دخلوا الساحة دخلوا تقال، كان عندهم وعي ونضج ودماغ بترتب خطواتها، ما اندفعوش ما تبهرجوش، اختاروا يتحركوا لما يكون عندهم بوصلة مش مجرد حماس. الخلاصة مش المهم تبدأ بدري، المهم تبدأ لما تكون جاهز من جوه مش بس على الورق. مش المهم تسبق الناس، المهم ما تبقاش نسخة مكررة من حد سبق. يعني ممكن تكون لسه ما بدأتش بس أول خطوة تاخدها تبقى أقوى من خطوات ناس ماشية من سنين بس مش عارفة رايحة فين. اكتب لي في الكومنتات ايه الحاجة اللي كنت فاكر انك اتأخرت فيها وبقيت شايف انها لسه بدري، وما تنساش تعمل لايك وشير وفولو لو لسه ما عملتش.